تسالنيش انا عامل ايه، انا ماسك كوبايه القهوه، كاميرا في ايدي اللي رايح اصور بيها، اللي المفروض احافظ على البطاريه بتاعتها، والتيوب حاططها في جيبي، نسيت اشحنها امبارح، هاخدها هشحنها في العربيه طول الطريق على ما اوصل باذن الله. انك تبقى وان مان كرو، انك تعمل كل حاجه بنفسك، وفي الاول دي شغلانه الصراحه متعبه جدا جدا جدا، بس بتلاقي ثمارها قدام باذن الله. التيوب اللي هنشحنها طول الطريق، التيوب اللي انا المفروض هشحنها يعني في العربيه، فممكن استخدمها ان هي ايه، تنور لي كده. احط بقى النضاره اللي واكله نص وشي دي، بتاع ده اختراع عظيم لقيته على امازون. هي الحته مكسره في العربيه، بتروح تيجي يمين وشمال شويه، فتسمعوا اصوات حلوه واصوات مفاتيح مش عارف ايه. المهم كنت ادي اخرة اللي يدوس بسرعه الكاميرا بتقع، مش عارف احطها فين، فحطيتها على الكرسي اللي جنبي كده. زميلي الله يمسيه بالخير اهو دخل، ما شافش النضاره اصلا، قعد على النضاره. شكرا، انا مش عايز اقعد اسجل بيها طول الطريق، اوصل هناك الاقي الكاميرا ما فيهاش شحن. خدت للموقع للشركه. طبيعي الامن بيسالني انت رايح فين وجاي منين وحاجات زي كده، فتقول له ايه، الحاجه دي حاجه دعايه للشركه ولا طالع الشركه بس يعني. التشغيل مسؤول عن تشغيل الوحدات التجاريه، وده هيضمن لك اعلى عائد على الاستثمار. كمان خصم واسعار الطرح الاول. لا، الساعة 8 بالليل، طول الوقت ده كله قعدنا بنصور، والتيوب لسه عايش الحمد لله. واي فصل شحن اول ساعتين تصوير كده. اهم حاجة بعد التصوير ان احنا مش ناسيين اي حاجة، ليتس جو هوم. وكعادة الوان مان كرو، لحد ما يبقى كرو كامل لازم يعمل كل حاجة بنفسه. يعني الدنيا ضلمة شوية، بس انا مش عارف هي ضلمة كده ليه. يعني ممكن نستخدم التيوب اللي الفيديو ده معمول عشانها. يا سلام، دان. اليوم كان طويل ولذيذ الحمد لله، طلعنا فيه بانتاجيه كبيره جدا. كنت رايح على اساس ان انا هصور صور بس يعني الموضوع تطور وتوسعنا وطلعنا ريلز كتيره جدا، والتيوب لسه عايشه معايا لحد دلوقتي. واو، تخيل لو حطيتها هنا طول الطريق ايه اللي هيحصل. كنا نشغل حاجه زي كده نمشي بقى بالليل، يا سلام. الناس كلها تفتكر ان انت شرطه بتحاول توقفها، وفي الاخر تقف في كمين وتتحبس. شكرا.